في هذه الأثناء تنطلق فعاليات الملتقى الدولي التاسع من ملتقيات الشيخ محمد الغزالي للإصلاح والتجديد. الملتقى ينظمه الاتحاد العام الطلابي الحر، وتحتضنه جامعة الأمير عبد القادر للعلوم الإسلامية بقسنطينة بمشاركات من داخل الوطن ومن خارجه. ننقل لكم فعاليات الملتقى من جامعة الأمير عبد القادر للعلوم الإسلامية، فتابعوا معنا. هذه الأمة ينبغي أن يكون فيها مصلحون، أن هذه الأمة مجبرة على أن يكون فيها علماء، أن هذه الأمة لا يمكن أن تحيا من غير علم وعلماء، أن هذه الأمة لا يمكن أن تحيا من غير عمل بهذا العلم والدعوة إلى هذا العلم والإصلاح بهذا العلم والعودة بهذه الأمة بهذا العلم. فكانت جمهور كتاباته منصبة على هذا الاهتمام البالغ الذي يراه نقطة البداية في تصحيح إنسانية الإنسان لكي يتأهل لفهم الوحي والانطلاق في مشروع نهضة تروم انتشال الأمة من وهدة السقوط والتخلف وإنقاذ الإنسانية من الحيرة والضلال. إنما نقصد بالنخبة والصفوة من المسلمين المعاصرين من آتاهم الله تبارك وتعالى مقاما عاليا في العلم، علما شرعيا كان أو كونيا، من آتاهم الله تبارك وتعالى قدرة أو اقتدارا على تغيير الواقع الذي يئن تحته المسلمون المعاصرون. هؤلاء هم الصفوة الذين نحتاج إليهم اليوم. إن إبعاد الموروث الديني بمعناه القيمي والحضاري عن زيادة أو ركوب موجة النهوض في هذه الأمة باتجاه الحضارة هو إبعاد للأسف مورس عن قصد في كثير من بلدان العالم الإسلامي، مورس عن قصد في طبيعة إلغاء دور الحاضنة الإسلامية، وللأسف الحاضنة الإسلامية في كثير من الأحيان أيضا هي تخلت عن مسألة الريادة. فالضعف فينا ضعفين، ضعف خارجي وضعف ذاتي. تأتي الطبعة التاسعة من ملتقيات الشيخ الغزالي للتجديد والإصلاح بعنوان عالمية الإسلام بين تحدي العولمة وواقع المسلمين، ونشكر كل من ساهم من قريب أو بعيد، وخاصة اللجنة العلمية واللجنة التحضيرية لهذا الملتقى. بهذا نكون قد نقلنا لكم جانبا من الملتقى الدولي التاسع من ملتقيات الشيخ محمد الغزالي للإصلاح والتجديد، الذي يحمل شعار عالمية الإسلام بين تحدي العولمة وواقع المسلمين. محمد فاروق طولبية، قناة الوطن الجزائرية من قسنطينة.